اسكو نوكلوا باليد ولا لا. دونك في هذا التوكال بما نوكلوا كنا نخدموا بالماركه هذيك اللي نعرفوها كاع، كنا نخدموا بها هذيك تاع اصلا تاع البيروكي. نهار كي جبناها عندها واحد 15 ولا نهار كي دخلتها للسوق اقترحناها للناس باسكو هذاك واش كاين في هذاك الوقت. كاين هذه سبيسيال الابيض اللي عنده بلوماج بيض كسوا روج موزايك كسوا موزايك جون الساتيني، كل حاجه اللي فيه الابيض باش ما يطاشاش الزوج البلوماج تاعو بهذيك الصفوريه. باسكو علاش هذيك الماكله تاع البيروكي اللي كنا نوكلوا بها كاين بزاف اللي قال لك لاحظوا بلي البلوماج تاع الزوج ما يكونش بيض يكون مطاشي شويه بالصفوريه. اللي كاتادو خرجوا دي برودوي سبيسيالمون للزوج بيض، خرجوا دي برودوي هادو تاع التوكال للمقنين. دي حاجه مليحه باسكو ولا حبينا ننجحوا يفون نديروا الحساب لكلش.